الله لا يوفقهم بالله يا اخي. موتوني يا اخي رفقاتي وبيتنا خرب من وراهم. الله لا يوفقهم. هتافات لا زالت تصدح بها حناجر أبناء حلب، واليوم يجددها حي السبيل بالرغم من معاناتهم من جرائم الإرهابيين المرتزقة. كل ما يسمى بالجيش الكرد مثل الدبيل بزعج ونهايته قتل وتحت أسحاق الجيش العربي السوري، وبإذن الله بدنا نخلص منهم بإذن الله مثل ما كلنا شايفين بعضنا، وسوريا ترجع أمينة طول ما في مواطنين شريفين وطول ما في إنسان شريف وطول ما في كل إنسان وطني بيحب بلده. جيش الحر حرامي بدنا جيش النظامي. جيش الحر حرامي بدنا جيش النظامي. بلدنا خير. اجوا هالحرامية هالولادين الحرام هالولادين الكلاب. الله لا يوفقهم. خربونا بيتنا دمرونا. الله يدمرهم الله يدهوجهم. الله لا يوفقهم. كنا نطفش جيش الحر طفشنا من بيتنا. جيش الحر ولادين حرام لو ما امهم كلبة بنت كلب ما هيك بحنوا. ان شاء الله بموتوا كلياتهم. خربوا بيوت العالم شردونا وان شاء الله هيك نشوف باهاليتهم هيك واولادهم هيك. اليوم ليش طالعين اليوم ليش طالعين؟ طالعين هون اليوم مشان ناشد الجيش العربي السوري. الله يحمينا اياه ويخلينا اياه ويطرد الجيش ينظف الحلب كلها وسوريا كلها تنظف ينظف من ريدسون النجس هذا كلياته. نحن في حلب عانينا الأمرين وحلب تستاهل الحسم وبتستاهل كل الدعم. يا شادي الأرض إلنا، الأرض إلنا عرسناها بأظافرنا رويناها بدم الشهداء تصارت تشبه الحنة. الأرض إلنا غصب عن كل الدنيا. الأرض إلنا نحن الأرض إلنا أي بلدنا أرواحنا فداها دمنا فداها أولادنا فداها. أمر حي الجيش أمر حي الجيش. الحلبيون يجددون نطالب جيشنا العربي السوري بحسم معركته مع إرهابيي القاعدة، وبتلاحمنا معه سنسقط مؤامرة الغرب الاستعماري وأدواتها في سوريا. هاي مؤامرة أمريكية صهيو يهودية، فهذا معروف أنه من زمان الأزل قالوا خارطة الطريق، قالوا أنه في الشرق الأوسط الجديد. هذا ربيع غربي مو ربيع عربي بصراحة. بدهم يقصوا شعب الشعب العربي وهن هي الفتن لليهود خلقت. تراب سوريا غالي. بدنا بس نصيحة للشباب يرجعوا ويرقوا السلاح. شعب سوريا غالي. تراب سوريا غالي علينا وكل على السوريين. الله محيي الجيش والجيش شباب سوريا صامدين صامدين صامدين. حي السبيل كما هي أحياء كثيرة في حلب يلفظون الإرهاب ومرتزقته مؤكدين أن لا مكان له بينهم وفي وطنهم.